السلام عليكم، ان شاء الله راكم غاية ولاباس. جيتكم اليوم تحلية جديدة، السهرة الرمضانية للضياف، كشغل mousse au chocolat الناس اللي تحب الشوكولا، mais هذه ماشي le vrai mousse. ايا صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. فوتو directement les ingrédients. في لتر حليب واش نديرو؟ عندنا 3 مغارف تاع مايزينا مع مغرف معمره فرينه، ونديرو عليها 4 مغارف سكر. السكر نتوما تحكموا فيه، وعندنا رشه الملح. تخلطي bien comme il faut وديريها على النار وتبداي غير تخلطي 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 حتى تبدا تبخبخ. نحيها على النار، ديري عليها مغرف كبيرة معمرها زبدة و 100 غرام شوكولا، اي نوع تاع شوكولا. خلطي مليح ومن بعد ديريها في récipient وغطيها papier alimentaire en contact ال frigidaire، خليها تبرد complètement. بعد ما تبرد خرجيها، ضربيها بال batteur ولا bras mixeur اللي عندك. ضربي مليح حتى تحصلي على واحد la crème كي شغل هذاك الياوورت تاع بنينه، اسمه بنينه normalement. ايوا، ومن بعد تكوني موجده les verrines، تكوني déjà وجدتي فيهم البسكوي، اي نوع تاع بسكوي. انا هنا درت كاسكروت. ديري اي نوع بسكوي تبغي تشربيه، تبغي تخلي. انا شربته بالقهوه، نتوما شربوا بالحليب ولا خلوها هكا كيما تبغوا. ومن بعد روحوا ديروا هذيك la crème تاع الشوكولا، خلوها، ديروها كاع في les verrines ودخلوها تبرد شوية باش تشد روحها، باش نديرو la deuxième étape تاع التحلية نتاعنا. في كاسرونه نديرو كاس معمر تاع شونتيي مع كاس ناقص صباع تاع حليب، ديرهم في كاسرونه، تخلطي مليح وديروهم على النار، تخليهم على النار حتى يغلو. après ما يغلو تكوني déjà وجدتي 100 غرام تاع شوكولا، تفرغي هذاك ال mélange اللي راه سخن، خليه يغلي شويه، خلوه يغلي بيد ما تذوب هذيك la chantilly، وفرغيها عليها وحركي شوية وميكسي ب le bras mixeur باش يجينا ال mélange تاعنا lisse. هاد le mélange déjà درتو ك faux ganache، كنت درتو déjà، درت la vidéo تاعه remplaçant تاع الغاناش الاقتصادي. donc هنا دخليه، تغطيه en contact، دخليه فريجيدير 2 heures ولا 3 heures. après تخرجيه وطلعيه بال batteur وديري عليه 2 مغارف تاع fromage fondu ووحده yaourt nature، وتخلطي بال batteur، تخلطي مليح. ومن بعد روحي ديري الطبقة الزوجة تاع التحلية نتاعك و voilà، ديري كاع في les verrines وحاولي تسويها من الفوق باش تجيك هكا سطح شباب. كملي كاع les verrines و voilà، راهي واجدة التحلية تاعنا. شوفوا جات بزاف هايلة، بزاف بنينه و même خفيفه، قد ما تاكلي منها ما غاديش تشبعي، و même ماهيش حلوة بزاف. والتزيين اختياري يبقى عندك نتيا. انا هذا واش كان عندي، ما عرفتش باش نديكوريها، ديكوريتها بالماكسون وخلاص. يبقى اختياري للتزيين. شوفوا جات بزاف هايلة، بزاف بنينه. اذا عجبك la vidéo، j'aime، partagez، تهلاو في رواحكم والسلام عليكم، الى اللقاء.